ذكركم من الرحمن قد نزلا بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا به منهاج أمتنا به نتجنب الزللا هو النبراس يرشدنا. حيا الله شيخنا الحبيب، بارك الله فيك. الله يخليك، الله يديك العافية. الشيخ من القضايا المتناولة في كل الساحات والوسائط ونست الناس وقعدة الناس، بل حتى في المواصلات، هي المسألة بتاعت قضايا المرأة والمرأة، والكلام يدور في مسألة المرأة دي كثير صراحة. فنحن الليلة دارين يعني نسلط الأضواء على المرأة من خلال هدايات القرآن، بل من خلال إكرام الإسلام للمرأة. فكيف المرأة في الإسلام وفي القرآن الكريم يعني مكانتها وشرفها؟ نعم، سبحان الله. عندك حديث النبي الكريم عليه الصلاة والسلام: جئت لأنصر حق الضعيفين اللي هم الناس استضعفوهم، يعني المرأة واليتيم، اللي كانوا مضطهدين جدا ما عند العرب بس، يعني دائما درجة الناس لما يجي يتكلموا عن المرأة يقول لك ما أعرف المرأة في حضارة اليونان، المرأة عند اليهود، المرأة عند النصارى، المرأة عند الهندوس، المرأة عند كده، المرأة عند الجاهلية في العرب، ويذكروا تكريم لا كده خليك وكان فعلا ده كله كلام صحيح. لكن الآن المرأة المسلمة هي المعززة المكرمة، والقرآن الكريم يعني في سورة كاملة اسمها سورة النساء. ولما جاء السؤال عن النساء تولى الله عز وجل الإجابة بنفسه سبحانه وتعالى، مش كده؟ يستفتونك عن النساء قل الله يفتيكم فيهن. يعني شوف، يستفتونك عن النساء قل الله يفتيكم فيهن، يعني تأمل الآية دي. يعني الجواب معظم، يعني الجواب معظم، وربنا هو اللي بيفتيكم، يعني الله يفتيكم عز وجل سبحانه وتعالى. يعني دي درجة عالية جدا. سورة مريم، سورة سمى الله تعالى سورة مريم. مريم هي المرأة الوحيدة التي ذكر الله تعالى باسمها في القرآن الكريم. لما سألت أم سلمة رضي الله عنها النبي الكريم عليه الصلاة والسلام، قالت: يا رسول الله، ما بال الرجال يذكرون في القرآن لا تذكر النساء؟ قالت: فأنزل الله الآية. شوف الآية الجامعة دي، سورة الأحزاب: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بعد ذلك قالت القرآن بقى ينزل في الإجابة على السؤال. يعني عندك مثالا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. النساء شقائق الرجال. النساء شقائق الرجال كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: من يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. في موضعين مش كده، في غافر وفي النساء. عندك قول الله تبارك وتعالى: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. يعني حتى لما جاء قول الله الرجال قوامون على النساء، ربنا قال شنو؟ قال: بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا، يعني أوجب النفقة على الرجل. يعني الآن يعني هو الرجل طالما أوجب عليه النفقة إذا له القوامة. يعني هسه أقول نحن مثلا مجموعة من الناس، وأنت شخص صديق، أنت بقيت تنفق علينا وتدينا القروش وكده، يا أخي من باب أولى إكراما لك أنت تكون الأمير بتاعنا، أنت اللي تدينا القروش. بل الحياة دي عشان الحياة تستمر ذاتها. أيوة نعم، عشان كده بعدين شوف ربنا سبحانه وتعالى أمر كيف الرجل أن يعامل المرأة. يعني الإحسان للمرأة من أقرب القربات يتقرب بها العبد إلى الله. حتى اللقمة تضاعف في امرأتك لك بها أجر، وفي بضع أحدكم صدقة كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وكفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. واتقوا الله في النساء فإنهن عوان عندكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. خيركم خيركم لنسائه وأنا خيركم لنسائه، خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. يعني لو شفت سيرة النبي عليه الصلاة والسلام كيف كانت معاملته مع النساء، والسيدة عائشة رضي الله عنها تحكي كثيرا في ذلك. لو رجعنا للقرآن شوف أمور الجاهلية ربنا لغاها. يعني رب سبحانه وتعالى انها لا ترث النساء كرها. كان الواحد ترث النساء كرها عندها من معانيها يرث المرأة كرها بالقوة كده. الرجل إذا مات زوجته المتزوجة الأولاد من المرأة الثانية يرثوها. ده كان في الجاهلية، تخيل الإسلام منع ذلك. أو الرجل تحت المرأة ما دار يطلقها وما دايرة ويأذاها لحد ما تموت عشان يرث أموالها.
ده برضه كده. تاكلون التراث اكل اللمه، كان ياكل حق الناس يقول لك الاسلام في الميراث، لا ما كده. انت عارف انا برسل لك رساله جمعتها، عندي بحث كده جمعته بحاول ارسله لك في أيوه. في الواتس. يعني شفت مواضيع الميراث، في حالات المرأة بترث فيها أكثر من الرجل بالمناسبة. في حالات المرأة بتمنع فيها الرجل، ترث المرأة الرجل ما يرث. في حالات المرأة بتساوي فيها مع الرجل. الحالات اللي الذكر مثل حظ الأنثيين حالات محدودة جدا. الناس كلها مركزة مع حالة واحدة بس. مش كده؟ أيوة، يعني شوف المرأة نصف نصيب الرجل. ده القسمين اللي هو إذا ترك الميت ابن وبنت، البنت عندها إذا ترك الميت ابن وبنت ابن، ولا إذا ترك الميت أخو شقيق وأخت شقيقة، وإذا ترك الميت أخ لأب وأخت لأب. دي الحالات اللي هنا. بعد ذاك في حالات المرأة بتاخد فيها أكثر من الرجل. في حالات المرأة تاخد الرجل ما بياخد. أنا برسل لك البحث ده، بحث طويل كده برسل لك في الواتس. حتى الشيخ يعني كثير من القوانين اتبنت على الأحكام الإسلامية ذاتها. أيوة سبحان مثلا الله. القانون الفرنسي يعني لما جو عملوه وكده أخذوا من مختصر خليل بشرح الدرديري. يا سبحان الله. نعم، يعني هو سبحان الله، انت ذاته لما تفكر في المواريث دي بتعرف انه التقسيم ده ما تقسيم بشر اصلا. صح. والله اصلا ما تقسيم سبحان بشر. الله. يعني في واحد قال بس لو اخذنا حاجتين، المواريث مش مكمله مع ديك المواريث براكده، لو فكرت فيها والاقسام اللي فيها والتقسيم اللي فيها وكده بتعرف انه ده ما شغل بشر. خليك من النبي عليه الصلاه والسلام. الرجل الامي الذي يعني ربنا جعله امي معجزه من المعجزات. وتاني مساله الشهادات. يعني الشهاده 200 يكون الشاهد الواحد، و200 يكون شاهدين، و200 4 شهود، و200 تقبل شهاده المراه، و200 ما تقبل شهاده المراه. وحتى عدم قبول شهاده المراه بالمناسبه تكريم للمراه، مش كده؟ يعني مثلا شهاده المراه في الاعراض محرجه للمراه، عشان كده الاسلام قال لا، منافيه لحياء او منافيه لحياء. ما القاضي بيسال اسئله دقيقه جدا، كيف يسال المراه؟ يعني القاضي بيسال عشان يحمل اعراض. واحد رمى انسان بالزنا، جاب 4 شهود، يجيب 4 شهود. ال4 شهود القاضي بيسالهم اسئله دقيقه جدا عشان نشوف هل ده زنا بتاع حد ولا شغل تعزيري. هل رايت مثل المرأة سالها سؤال زي ده ما محرج يا اخي قدام القاضي؟ ايوه. ثاني يعني اكبر اشكال الموجود الان انه لما الناس اهملت القيمه الاخلاقيه بعد ذاك جات التصورات زي دي. يعني لو هم عندهم قيمه للاخلاق وللحياه والعفه وانه المراه يحافظ عليها وكذا، لو كان عندهم المفاهيم دي ما كان جاتهم الافكار دي. ايوه، هو طبعا هو الان الناس اللي بيدعوا الحضاره والتحضر دايرين المراه في العري. طيب دي الحضاره للمراه يا اخو؟ سبحان الله. شوف ربنا سبحانه وتعالى قال يا بني ادم لا يفتننكم الشيطان كما اخرج ابويكم من الجنه ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. فالنزع الستار واظهار السوءه والعوره ده التخلف ذاته، وده اللي بيسعى له الشيطان. لكن الاسلام يرقي المراه ويحفظها ويجعلها زي الدره المصونه، يعني بيصينها صيانه عظيمه جدا. ايوه الشيخ، بمناسبه الستر والمصونه، يعني في بعض الناس بيسوروا للمراه انه الحجاب والعفه وانها تحافظ على اخلاقها ده نوع من انواع التخلف. اي ما هو انا يعني انا ما اعرف ما هو المقياس اللي عند الناس دي. لسه الواحد لو سالته مقياس التخلف شنو، يعني اللي بيبقي الحجاب تخلف وبيبقي العري ده، وكل ما المراه تعرض ده الرقي والحضاره. ليه بس كده؟ لماذا يعني؟ وين التطور هنا؟ وين بعدين شوف المراه دائما عندها حب التقليد في اللباس. عشان كده ربنا لما جاء آية الحجاب في الأحزاب قال يا أيها النبي قل، وبعدين ده ذاته تشريف. ما طوالي جاء الأمر طوالي للمؤمنة، لا، ولا جاء يا أيها الذين آمنوا مروا في دي، يعني آية النور تختلف طبعا. جاء للنبي عليه الصلاة والسلام ده تشريف. بعدين شوف قال يا أيها النبي، أول حاجة قال له قل لمنه لأزواجك، مش كده؟ وبناتك، لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. ليه؟ لأنه المرأة دائما أسعى المرأة بتلبس مع الموضة. لو لبست موضة قديمة وموضة فاتت بتخجل. والموضة دي بتجيبها واحدة، يا إما واحدة عاهرة يا إما مغنية يا إما كده، بعد ذاك الناس بيتابعوها وبيقلدوها، وللأسف الشديد يعني فهنا يسموها ثقافة الغالب الشيء. أيوه مشكلة للأسف الشديد. فهناك الله قال القدوة بأزواج النبي عليه الصلاة والسلام. وعشان قال لي أيها النبي قل لأزواجك، عشان يبدأ أول حاجة بأهل بيته. ولأنه أزواج النبي عليه الصلاة والسلام هن العفيفات الطاهرات الطيبات المبرآت.
إذا كانت الطاهرات والعفيفات والطيبات المبرآت يبدأ بهم الأمر، معناه هذا ما فيه خدش لواحدة ولا تقصير عليها ولا كده أبدا، ولا اعتداء عليها. قل لأزواجك وبناتك، يعني واحدة كونها تكون قدوتها السيدة فاطمة الزهراء رضي الله عنها، ثاني دايرة تشريف أكثر من كده وين يعني؟ يعني كون واحدة تقتدي ببنات النبي عليه الصلاة والسلام، زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة، أعظم شرف، هذا شرف عظيم جدا جدا يا أخي. والله يا شيخ يعني استفدنا جدا والله، يعني كان تصوراتنا غلط عن المرأة. يا سلام، لا يا أحد لو بحث الآيات القرآنية وجمعها هنشوف لكم في القصاص حياة. قال الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، كان يقتل أنثى يقول نقتل قصاد رجل. يعني الإسلام جعل المسائل اللي زي دي درجة واحدة، وبعدين كل التكاليف الشرعية ما بيتفرق بين الرجل والمرأة إلا ما كان خاص ببيئة الرجل، بهيئة الرجل، بخلقة الرجل، أو خاص بهيئة المرأة أو خلقة المرأة، لكن كلهم في الأحكام الشرعية مختلفين سوا يعني. جزاكم الله خير شيخنا، والله بارك الله استفدنا فيك جدا يا أخي. والله في قضايا المرأة وغيرها من المسائل. بارك الله فيكم، زادكم الله من فضله. بارك الله فيك. به منهاج أمتنا، به نتجنب الزللا، هو النبراس يرشدنا، به نستلهم الأملا. تطيب به جراحات ويشفي الداء والعللا، ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا.